من يومك من يومك بتنور الفرحة في قلوبنا، من رؤية هلالك بيلمع في عز الظلمة يسرح، ينور شوارعنا بزينة وحب وشجر المحبة يطرح. من يوم ميلادك ليوم عيدك والله ما شفت هم، خير وسعادة وفرح حافظين الشوارع صم، أبويا وأخويا وأصحابي وجيراني وكل جامع لم، والصواني والمزاهر والمباخر تزين أيادي الأم. يا شهر الصيام والعدل والتقى والنصر، ولا التعب ساعة العطش لما ارتوى بالذكر والآية ساعة صلاة العصر، واشتياقي وانتظاري لكوباية تمر، ولا السكوت ولا السكوت ساعة الغروب وفجأة الشوارع هس، صوت الأذان بيكسر كل صمت والله أكبر في كل قلب مس. الله أكبر الله أكبر. وأجمل ما فيه ساعة العشاء صفوف المسلمين ساعة الصلاة، ومصلوا دي ساعة مغفرة، والدعاء المستجاب والزكاة الطاهرة. انسى الهم والتعب وتروح بتراويح ربك ده رحمته عادلة، ولا قيام الليل والتهجد والقرآن في ايدي انا بيصاحي وقايم، وصوت المسحرات في ودني اصحى يا نايم. يا محلى شهر رمضان يا محلى شهر رمضان، كل واحد عنه فكرة وكل واحد بيقضيه بشكل. احكي لكم انا بس ما تزهقوش، ابويا عنده رمضان ده سهرة مع الجد والعمام واهل الحتة، في الحكاوي والشكاوي ودور الطاولة، في الناس اللي قلقانة وتعبانة بس نفوسهم من جوه طهرة، كل هم عمه عبده بتاع العرقسوس. طب يا ابني ده رمضان ده بيهدي النفوس، أما عن ست الحبايب حياتها لما تأكل جوزها لقمة حلوة يبصلها بكل حنية ويقول تسلم إيدك يا حجة، ولا ولادها ساعة الفطار والطوالي على الكتاف، ماما ما تصبليش تمر أنا هشرب خشاف، حياتها لما تبعت للجيران طبق بسبوسة، وأما تندهلي وتقولي هات يا واد أنت بوسة، كل سنة وانت طيب عقبال لما اشوف لك عروسة. والولد اخويا مقضيها ماتشات ولعب وجري، واصحاب رايحين واصحاب جايين، وسهر وصخب ومسلسلات وفوازير، كل يوم على الحال ده يا ابني تلم، ده رمضان ده خير خير وعامم على الجميع والكل تحته بيفرح. طب فاضل انا، أما أنا يا سادة عندي طريقة غيرهم، أخوكم طبيب تحت الإنشاء في طب المنوفية، وطبعا لن أنسى الثناء. رمضان بالنسبة لي حالة من الفرح ممزوجة بمادتين، ولا اتفتح ولا اتذكر، هضطر أقضيه في مذاكرة باسو ومايكرو. سيبكم من اللي اتقال واتحكى، حبيت أوجه كلمة لإخواتي وأصحابي وزمايلي. رسالتنا أكبر من أي هم أو إننا نكون زعلانين، رسالتنا نخفف ألم إنسان هزه المرض ونخلي أهله فرحانين، رسالتنا نخاف على بعض ونبقى في الشدة متماسكين، رسالتنا حياة وسكينة وبلسم وإننا نكون طيبين. أوعوا تنسوا إننا اللي اخترنا رسالتنا وإننا للآخر مكملين.